وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. ايه ده؟ ايه ده يا بنتي؟ انت ايه الجمال والدلال ده؟ شوف قالي صورة غفر ازاي؟ يعني دي اجمل صورة غفر اتقالت في كل الحلقات اللي انا قلتها. قولي لنا حاجه بقى كده بصوتك كده، اي حاجه، انا هقفل معاك الحلقه بس انا عايز اسمع صوتك، يعني تقولي لنا حاجه كده للبنات الجميله اللي زيك عشان خاطر يحفظوا قران زيي. أنا بنشد. انت ايه؟ بنشد. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله.